هون عنا روني عم يحاول يتخلص من الحزوقة. في مسج من هول المسج هي انه يعمل هذا الشيء اللي ما بعرف شو عم يعمل. وعم نراقب حاليا هيدي العملية على امل انه يتخلص منها الحزوقة. عم عجبنا غير. ويمكن هذا الشعور بالغرق هو سبب خلاصه. شو القصة؟ مبدئيا انتهت العملية. في شيء هلا أول وحدة بتطلع بدي What the last thing that you felt? Yes. طيب That's your brain. هلا بننطر نشوف اذا مشي الحال. يمكن هيدي اللي عم تاكلها هلا رح تسبب لك بحزوقة مرة تانية. بس نحن بالتيار الوطني الحر مناضلون. اوكي مبدئيا مشي الحال. طولت وزقفة زقفة جميعا. نعم نعم نعم. عمول بوك مارك لهذا الويب سايت اللي جبت منه هالمعلومة. بركي عستها مرة تانية. هعود. طيب فينا مثلا هلا نوقف. وقفنا.